على طرف الاتحاد، رجال في المجتمع السياسي والمجتمع المدني، ولازم الناس الكل تتحمل المسؤولية نتاعها. تاع الجهويات ما عندناش الافكار هذه خلاص، ما يلزمناش تدخل معنا فينا احنا، بقى من حقنا مادامنا تابعين ولاية مدنين باش نستغلوا كل ما هو شبه تابع ولاية مدنين. انا نتصور معناها من حق شرعي هذايا، ولذا انا اللي ندخلوا في القرارات، شنو اللي يلزمنا احنا باش نعملوا؟ يخرج بيان ونخرجوا القرارات، هذا باش نقعدوا نقولوا الاضرار والاسباب كل عبارة كيف الاجتماعات على العادة. اذا كان السيد الوالي هو غير قادر مش لاقي شو داخل لازمنا تخرج قرارات، لان من الاجتماع هذا فما قرارات نخرجوا بها، شنو اللي لازمنا نعمله؟ شغله في بالي راه كقطب اقتصادي مهم حتى على نطاق وطني، مهم وعندها القيمة نتاعها وعندها الميزة نتاعها. سيدك في المناطق راهو جزيرة، ناس في المناطق الاخرين حفرت الابيار معناها وتعمل صيانة تاع الابيار، احنا اليوم وصلنا في جزيرة جربه نعبوا فيه بالزبل نتاعنا، هذا غير لائق وغير مشروع. ولذا احنا نباركوا الاجتماع هذا، لكن ماذا بينا نخرجوا بقرارات، اقتراحات، مثال المداخلات كل ما كنا احنا لهنا موجودين، شنو اقتراحنا؟ شوية شوية، لا بربي ما ترجعوش وفات، جوزناها. حبيت نوضح حاجة اللي احنا في معناها في النظام تاعنا من اجل القرار حط في مصر جماله، راهو من نهار الاول كنا نطالبوا بمصر محمد توفيق محمد جلسات، كنا نطالبوا بمصر محمد، ولكن اليوم في ظل تدهور المسالة لا ضد عشوائي. شكون اللي قال لك انا؟ يا اخوانا جمال يا الموضوع بتاع ديما يقول لي لازم نكونوا عمليين شوية كما قال السيد. انا شخصيا اقترح انه علاش ما تصيرش اجتماع مع السيد الوالي ويلم فيه عناصر من منطقة محمد وعناصر من جربه ويصير حوار مع اهلي عباد مع بعضهم. شنو الاشكال؟ خليك تطرح الاشكاليات وخلي يصير تواصل بين العباد، ربما عن طريق التواصل ثم تحل اشكاليات، ربما الناس عندهم افكار سلبية على بعضها، ربما يعني ما نعرفش شنو فما، ربما نوصلوا لحل هكاك بين العباد، خاطر توا المسالة محامي اليوم ولات مسالة حساسية كيف ما تصورش كان مش مشكلة تعريف، خاطر نعرف المحامي اللي يجي بعيد عن السكان الكل، ولكن بالنسبة اللي صار في جلاله ومع المشكلة طلعت في عزيز الوطني تقريبا logique، يعني نقول لك انت مش قادر تقبل زبدتك في جلاله ولا تحب تجبل هنا، يعني ولينا دخلنا في اطار حساسية موضوع معقولة شوية. اليوم مش نوصلوا لحد يقول لك ما نجموا نطلبوا الاشكال الا بالتواصل، يتواصلوا السلطة اللي نحكوا عليها اللي من حق لازم تلقى حلول، والمواطنين مواطنين من جربه فينا مش مواطنين جربه كلنا نفس المنطقة، جربه بدون مدنين الرزيز منطقة واحدة، معناها ما نظنش كان فما حساسيات كبيرة ولا حتى المعتمد تاع الجهويات، ما نظنش كان هو مغروس الحق كله موجود في الخيالات تاع العباد برك، يعني تخيلوا انه فما جهويات ولكن في الواقع ما فماش جهويات، احنا اللي كنا اللي قاعدين كل واحد جاي من بلاصة.